أيديهم، الذين تؤمن أرجلهم، الذين تؤمن قلوبهم، الذين تؤمن أجسادهم بما ذكر في القرآن الكريم ومما جاء النبي صلى الله عليه وسلم بها من الآيات الربانية في هذا العالم. فالقرآن عده من الإنسان، فالقرآن عده من الذين نجحوا ومن الذين فازوا بالقدح المعلق، والذين كفروا والذين جحدوا والذين أنكرت قلوبهم والذين أنكرت أيديهم والذين أنكرت أرجلهم والذين أنكرت أعينهم والذين أنكرت أجسادهم بما جاء النبي صلى الله عليه وسلم من الله سبحانه وتعالى، فذكرهم القرآن في قائمة الحيوان وفي قائمة الأنعام، بل قال